هل حياتك مليانة فوضى؟ الحل اسمه نوشن، مكان واحد لترتيب كل جوانب حياتك. هتقول إن حاجة زي كده أكيد صعب إن الواحد يتعلمها، بس لأ أبدا، تعلمه سهل جدا وبإذن الله هنتعلمه سوا. أنا عن نفسي بدأت من صفحة فاضية وبعد كده قدرت أنظم حياتي كاملة خلال أسبوعين من خلال نوشن. وتحميل التطبيق سهل جدا، هتكتب في شريط البحث كلمة نوشن داونلود أو هتدخل على الرابط أسفل الفيديو. هيفتح قدامك الصفحة اللي ظاهرة قدامكم، هتختار منها جيت نوشن فري. هتظهر قدامك الوسائل اللي تقدر تسجل بيها، تقدر تختار الوسيلة المناسبة ليك. يفتح لك صفحة اللي هتقدر تسجل فيها بياناتك الشخصية. هتحط صورة شخصية ليك، بعدها هتسجل اسمك على التطبيق وهتسجل الباسورد الخاص بيك. بعد ما تضغط كونكت هيفتح معاك الصفحة دي، هتقدر تختار من خلالها انت عاوز يبقى الحساب ده لايه. اختار اللي يناسبك، انا عن نفسي هختار فور بيرسونال لايف، حياتي الشخصية. تقدر تختار من هنا إذا كان في كذا شخص هيبقى معاك ولا أنت لوحدك. أنا عن نفسي هختار on my own. ومن هنا هتختار أنت هتستخدم نوشن في إيه. قدامك كذا حاجة بس اختار بالطريقة اللي تعجبك أو الحاجة اللي تعجبك. كده كده أنت جوه الصفحات بتاعة نوشن، أنت بتنظمها بالطريقة اللي أنت عاوزها، فاختياراتك أنا مش هتأثر عليك أوي يعني في استخدامك لنوشن، مش هتفرق معاك كتير. ومن هنا هتختار النسخة اللي أنت عاوزها، في نسخة البيزنس اللي فيها 14 يوم مجاني، تجربة مجانية. هنختار النسخة المجانية للأبد. ومن هنا هيرشح لك إنك تزمن تطبيق نوشن مع نوشن كالندر، ودي تطبيق شبه الكالندر العادية بتاع التليفون بس فيه مميزات تانية أفضل يعني، نشرحها مع بعض بعدين. ومن هنا هتدخل الإيميل والباسورد اللي أنت سجلت بيهم في البداية، تضغط التالي، تدخل الباسورد تالي. بعدين هنا هتتك كونكت، سيلكت أول، كونكت. ومن هنا هتفتح معاك صفحة نوشن الرسمية، ويلكم تو نوشن، وفيها هتلاقي فيها شوية معلومات عن كيفية الاستخدام. لتحميل التطبيق على الديسكتوب هتلاقي شعار نوشن على الشمال، هتضغط عليه هتعمل داونلود. هينزل بطريقة سهلة جدا، هتدخل الإيميل اللي سجلت بيه هيتفتح معاك على الديسكتوب بكل سهولة. وهتلاقي برضو على الشمال صفحات نوشن الجاهزة. خلينا احنا نجرب كده ننشئ صفحة جديدة. هتتك نيو بيج، فتحت معاك صفحة جديدة. هنا تقدر تدخل العنوان، تكتب أي عنوان أنت عاوزه، الاسم حسب المشروع اللي أنت عاوزه. هنا هتبتدي تدخل الأوامر أو الشغل اللي أنت عاوزه أو الفكرة العامة للمشروع يعني اللي أنت هتبقى شغال عليه. وبالنسبة لتحميل التطبيق على التليفون فالموضوع برضو مختلفش عن الكمبيوتر بكتير. هنفتح التليفون، هندخل على بلاي ستور، ده بالنسبة للأندرويد. هنكتب اسم فوق نوشن، هو الأندرويد أو الأبل الاتنين واحد يعني. هنكتب كلمة نوشن، هيظهر معانا التطبيق، تك انستول. هيبتدي يحمل معانا، الموضوع مش هياخد وقت كبير علشان هو أصلا حجم التطبيق صغير زي ما انت شايف 63 جيجا بايت. تطبيق نوشن تطبيق عالمي، فيه ملايين من الناس بيستخدموه، فالتطبيق آمن تماما. زي ما انت شايف الجهاز هيبتدي يبحث عن الفيروسات، استنى عملية الإسكان، نو ريسك، تطبيق آمن مش أي مشاكل. كأوبن هيبتدي يفتح معانا التطبيق. ومن هنا هتبتدي تسجل بنفس الوسيلة اللي سجلتها على الديسكتوب، أو لو أنت بتستخدم التليفون بس هتبتدي تسجل بالوسيلة اللي تعجبك. هيفتح معاك، هتبتدي تتك نيكست نيكست، جيت ستارت. هيفتح معاك الواجهة الرسمية للتطبيق. زي ما انت شايف فوق مكتوب الاسم اللي سجلناه على الديسكتوب، وهتلاقي تحت الصفحة اللي احنا كنا عملناها على الديسكتوب. وبكده تبقى انت ربطت كل من التطبيق اللي موجود على الديسكتوب بالتطبيق اللي موجود على التليفون. أي حاجة هتعملها في أي حتة من الناحيتين هتظهر في الناحية التانية من غير أي مشاكل وبكل سهولة. وبكده نكون اتعلمنا كيفية تنزيل التطبيق على كل من الكمبيوتر والتليفون وربطهم ببعض. وهنبني مع بعض أول صفحة لينا بإذن الله في الفيديو القادم. انتظرونا.